يما شنو رايك يعني بهاي المي وهاي السوالف؟ شنو راينا؟ الخير جانا ما طول العبادي موجود. اي. شالوا المالكي قالوا العبادي خوش ادمي. زين شنو ذنبهم ذول؟ يعني هو الله مطر ذول شنو؟ الله شو عليه؟ الله شو خصه؟ لا يعني كمطر يعني. الله مطر من النفاق، من الدجل، من البوق، من النفاق. هم ذول ما لهم شغله بس انت يعني هذول العلاسه. هو قواويد وتروسيه. لا هم هسه هم ذولا ما لهم شغله، هو الله مطرها، انت شنو يعني؟ الله قال لا الله عندهم مكاين وعندهم الات ايه؟ وعندهم دولارات. ايه؟ قال وين ودوهن الدولارات؟ يما ما عندهم معوزين. معوزين خلي يتزوجون اثنين فوق نسوانهم. هاي عندهم عادية. عندهم اثنين، اللي عنده بيت صار اربع بيوت، اللي عنده سيارة صار سبع سيارات. حجي هم اذا مطروا ما يظلونها يعني يروحون. هم يروحون يقعدون بدبل فاليوم. لويلي على الفقير خليه يطبون بيوت القواوي الدروسيه اللي متدخين قرون. وقعد عليك رزق رزق. والله ما ادري الله وقع عليك نقطة. شنو منين هذا؟ لا هاي هذا مال المي. ايش نهاية شو تقولين اخر كلمة؟ اخر كلمة لك. عسى ماينا ان شاء الله يطب على بيوتهم ويغرقها واحنا نصير ان شاء الله فوق. الفقير يعاين على الزقين، والفقير وين يعاين؟ يعاين على الله. شو رايك بالدولة هاي الجديدة؟ يا دولة مال العبادي كلها طربقت.